صباح الخير، صباح الأنوار، عزيزاتي أخواتي الغاليات. إن شاء الله اليوم عندنا فوائد خل التفاح الأبيض، طبعا يعني الخل الأبيض. وطلبت من عندي من أصحاب القناة، وكنت أحضر لها أنا أيضا قبل فترة، وأيضا الطلب إجا بوقته لأن أنا كنت مهيئته، وإن شاء الله تنزل لكم بشكل حلقات عن فوائد الخل الأبيض. طبعا حبايب قلبي، مثل ما تشوفون خل الأبيض أفضل أنواع الخل، أو أيضا يستخرج منه التفاح، يعني مثل خل التفاح ذاك الأصفر، لكن هذا يكون أجود الأنواع وأقواها وأكثرها. توجد فيه كثير من الفوائد اللي ممكن نستفاد من عندها علاجيا، يعني للصحة أو ممكن للبشرة أو ممكن للشعر، ونستخدمه في التعقيم وتطهير الخضروات والمواد الغذائية، أيضا لقتل البكتيريا والجراثيم، وأيضا نستخدمه حتى في غسل المواعين إذا تضيفين من عنده نقول ملعقة من خل التفاح على سائل غسيل المواعين، أيضا يفيد في تعقيم وتطهيرها، ويفيدنا أيضا في تسريح الشعر، وأيضا يفيدنا للبشرة بتطهير البشرة والقضاء أيضا على البثور والحبوب، ويفيدنا علاجيا أيضا ممكن نستفاد منه بأنواع كثيرة، مثل علاج السكر، علاج أمراض البرد، يفيدنا في تقوية العظام، يفيدنا في إزالة روائح الدخان السجائر من الفم أو من المكان معين ممكن تستخدمينه، أيضا في مسحه وتطهيره، أيضا يفيدنا في قلنا تثبيت طلاء الأظافر على الإيد. فالكثير يعني بي من الأشياء اللي ممكن تستفادين من عندها، لكن أهم شيء إنه يكون خل التفاح الأصلي. خل التفاح الأصلي تستخدمينه، تحصلين الأصلي بفوائد جدا يعني مهمة. احنا ان شاء الله راح نسويها بشكل حلقات، لان نتكلم عن الفوائد العلاجية، ونتكلم ايضا عن الفوائد التجميلية للبشرة وفوائد تجميلية للشعر. اليوم عندنا بس حبينا فقرة بالجو البارد اللي كلها تشكي من نزلات البرد وأعراض الإنفلونزا واحتقان الصدر، سابقا من التراث، من وصفات أجدادنا اللي كانوا يستخدموها. طبعا ما كان سابقا يعني موجودة الأدوية الكيميائية أو توافر الأطباء بكثرة، فكانوا يستخدمون سابقا خل التفاح، قطعة من القماش، قطعة قماش إذا متوفرة عندكم قطعة، هذا طبعا مناديل ورقية الكلينس، لكن نعتبر قطعة من القماش نظيفة، يخلونها بخل التفاح، ينقعونها بخل التفاح هاي القطعة طبعا، وبعدين تعصر، يعني تعصريها من الخل، وبعدها توضع على صدر المريض، توضع على صدر المريض يعني تحت ملابسه، وتكون دافية قبل لا تخلين بيها الخل وتعصرينها يعني أو تنشفينها من الخل إذا زايد. المهم تمتص قطعة القماش الخل وتوضع على صدر المريض. ممتازة طبعا لأعراض البرد والإنفلونزا، الاحتقان الصدر والسعال القوي، دائما بهيجي جو يشكون من السعال القوي أو القحة مثل ما نقول. فتفيد هذه وصفة بسيطة وسهلة من زمن الأجداد ومن التراث، تمتص كل البرد وكل الأعراض من خلال وضعها على الصدر بعد ما تنقعيها بخل التفاح. أتمنى تستفادون من عندها، بسيطة وسهلة، وأتمنى الإفادة، وإن شاء الله أيضا راح نطلع وصفات خل التفاح بالنسبة لفوائده للشعر وفوائده أيضا قلنا للبشرة، والكثير من استخدامات خل التفاح في المواد الغذائية، في قلنا رش الخضروات اللي تغسليها وتعقميها وتنقعيها أيضا يعني بالماء مع إضافة خل التفاح، يعقمها ويقتل الجراثيم ويقضي على البكتيريا. إن شاء الله اليوم شغلة بسيطة تعجبكم وتنال رضاكم وتستفادون من عندها بهالبرد وهالمعاناة اللي تعاني من عندها الكثير من السعال وأعراض البرد والإنفلونزا. إن شاء الله ألتقيكم على خير.